اليوم جينا راح نجربوا زوج منتجات جدد. اليوم رانا دورناها غير حلوة، هذه حلوة تاع بولندا وهذه حلوة تاع بابيون، فخر الصناعة التونسية. دوك نجربوا هذه وهذه ونشوفوا راهي اللي مليحة. هذه الحلوة البولندية فيها الداخل فيها الأذواق، بصح كي حليتها ضربت منها ريحة ما عجبتنيش. هذه أول حاجة. بالنسبة لهذه تاع تونس، شو l'emballage تاعها الله يبارك، يعني ديما البضاعة التونسية يعني في القمة. هذه تاع تونس، باش نجربو ترى هذه ومن بعد. هذه نعطيوها 5 على 10. مرة مش مليحة، فيها ريحة غير عادية. نزيدو ترى نجربوها تاع خاوتنا التوانسة. هذه تاع تونس مليحة، نعطيوها 8 على 10. ديما الصناعة التونسية يعني ما شاء الله، والله بالمعايير الأوروبية. ربي يوفقكم خوتنا التوانسة.